السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا في فيديو جديد مع محمد الجعمي من قناة محمد الجعمي تك. النهارده يا جماعة هنلعب لعبة توكا كيتشن 2 أو زي ما بيقولوا توكا بوكا. ايه اللعبة دي نحطها هنا وندخل نجرب اللعبة النهارده الجزء بتاع الجيم بلاي. اللعبة دي هنلعبها، آسف على الصوت، بيقولي توكا بوكا. المهم يا جماعة هنلعبها على 3 أجزاء لأن فيها 3 شخصيات. هو كاتب لي كيتشن. اللعبة جميلة بصراحة. نبدأ بشخصية البنت، والمرة الجاية تبقى شخصية الولد، والمرة الأخيرة إن شاء الله تبقى بتاعة الكائن الفضائي ده. ايه يا جماعة، هي بتقولي توكا. نعلي بقى الصوت شوية يا جماعة. تمام، نعمل اندومي، نحاول على قد ما نقدر. أنا أصلا ما عنديش أي فكرة عن الاندومي ده. يلا المهم، مع إني أكيد اندومي أوي بس يلا. المهم يا جماعة بقى نحط صوص، نحط كاتشب ونحط صوص ونحط شطة. المهم بقى ونحط بقى ايه، ملح، فلفل، معرفش، ليمون بتاع بالجمامة. المهم يعني نحط بقى في الطبق كده. تمام، ونقوم عاملين كده ونقوم. بص يا جماعة بقى، انا هبوظهولها من الاخر. حطه هنا، يعني انا في دماغي ان انا هبوظه خلاص. ده اندومي بايظ بقى يا جماعة. بنقليه طبعا، مفيش اندومي بيتقلي بس احنا بنقليه يعني اهو. المهم يا جماعة نعمل كده. هو اندومي مقلي؟ لا والله لا بوظهولي، ده انا بالجماميه. المهم بقى نحطه في الفرن، هنشويه كمان يعني هنبوظه يا جدعان. بصوا نحطه بقى في الفرن. تمام اهو. انا هبوظه اهو. المهم بقى نقوم واخدينه كده. ناقص حاجة هنعملها، نعمله عصير بقى يعني يا جماعة مفيش أكتر من كده يعني. نعمله بقى عصير اهو، ندوس عصير. بعد ما نعمل عصير نحط عليه كاتشب يا جماعة بوظه ربنا اهو. نحط البتاع الأخضر ده اللي هو الشطة. تمام يا جماعة، بدأ يخضر. نحط شوية ليمون بتاع أبو الجمامي. تمام، نحط صوص يا جماعة. البتاع بقى شبه اللي هو بقى شبه المجاري يا جماعة. بصوا، ونحط بقى فلفل. نبوظناه، نحط البتاع الغريب ده. بصوا، المهم ان هو باظ يعني بنجاح. تمام، نشربه هيعجبها يا جدعان. دي ماتت يا جدعان ماتت يا جدعان. ايه لا، نشربي تاني تمام. بتاع بايظ بقى، اتعمل فيه حاجات ما تتعملش. المهم بقى ناخد كده كده ايه، نعمل له بقى عصير تفاح يعني. تبلع بعد كل ده. تمام، عصير بقى تفاح. لا دي طماطم يا جدعان يلا نعمل لها طماطم. ده عصير طماطم يا جدعان. تمام، ونعمل ايه بقى، نحط شطة كتير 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 قوي، كتير. كتر شطة، كتر، اخلي بدل ما كان احمر اخضر خلاص. هو شطة كتير شطة كتير. طبعا يا جماعة اللعبة دي تقدروا تنزلوها على جوجل بلاي ان شاء الله. نبقى كده ايش يا لهوي يا جدعان، طلع الدخان يا جدعان نطلع ونحط البتاع غريب ده. انا مش عارف ده ايه ده اصلا. هو حاجة شكلها معفنة اصلا. كلي اشربي اصلا. عجبها. لا ما عجبهاش يا جدعان. يا لهوي. طبعا انا اول مرة اصور بموبيزين، مش عارف بقى جودته. قولولي يعني الجودة بتاعت الصورة حلوة ولا وحشة يا جماعة. ادعموني باللايك بعد اذنكم يعني. نقطع بقى، نقطع الرغيف. بصوا يا جماعة بقى، الجهموية يعني، انا عايز جيش الجهموية بقى يظبط الدنيا يا جدعان. المهم قطعنا احنا خلاص اهو. بس يا جدعان بقى ليمون بقى، ليمون. هو
عيش بليمون. انا هاكلك النهارده وملح. ملح بقى كتير، ملح ملح ملح. بص كلي بقى. ايه ده عجبك؟ طب وربنا اهو، وربنا لو بوظهولك. كلي بقى كده. ايه ده وربنا لو حررهولك. انا مكنتش عايز اعمل بقى الوسيله دي، بس يلا اهو اهو. وربنا لو كلي بقى اهو. وريني. ايه ده يا جدعان البت دي؟ طب وربنا اهو. والله انا بصي بقى انا عبيط اصلا. اهو ولا قعد لبكره ان شاء الله الفيديو يطول. المهم ان احنا ايه، انا مش هخليك تاكليه يعني، مش هخليك كلي بقى كده. ايوه كده يا جدعان بقى. تفحناها اللقمه. انت بقى كده. انا مش عارفه بتموت ايه، انا حطيت كاتشب. كدابه كدابه. تمام يا جماعه، دي تكون نهايه الفيديو يعني. يا رب يكون عجبكم. متنساناش بقى باللايك. الجزء الجاي ان شاء الله هيكون عن لعبة يعني شروحات. نوطي بس الصوت. هيكون يعني عن شروحات. والجزء اللي بعده هيكون جيم بلاي برضو عن الراجل ابو شنب ده. ودي تكون نهاية الفيديو. متنساناش بقى باللايك. سلام.